ولا شك أننا نطمع في الكسرة أيضا لو استطعنا فهذا خير. في البداية يا أخوانا، الإسراء والمعراج حدث عظيم معجز أثر في الإسلام العظيم، هذا الدين الذي يعني فيه التسامح والخلق القويم والهادي والصراط المستقيم. الإسراء والمعراج كان له أثر في كل ما حدث بعده. كل اللي حصل بعد الإسراء والمعراج كان مترتبا عليه. لذلك فالإسراء والمعراج له أهمية وموقع خاص في الإسلام. قبل ما نتكلم عن الإسراء والمعراج عاوز أدي نبذة صغيرة عن واقعنا المعاصر في النظرة لهذه المناسبة وأمثالها. للأسف يا أخوانا، للأسف الشديد، النهاردة الناس أصبحوا واحد من اثنين بينظروا لهذه المناسبة بالطريقة دي. واحد من اثنين: إما واحد ينظر إليها بطريقة الجفاء، وآخر ينظر إليها بعدم الاعتناء. إيه طريقة الجفاء وإيه عدم الاعتناء؟ أول حاجة طريقة الجفاء دي اللي هي تسمع دلوقتي عن اللي تصدر إلينا من بعض مثلا الدول الخليجية وغيره، إنه ما فيش داعي لهذه المناسبات، وإنه الاحتفال بها من البدع، ويعني المسألة يعني عدم الاحتفال أفضل. وده طبعا في مناسبة حرب البدع، فتبقى علاقة الناس دول بهذه المناسبات هو الإنكار على من يحتفل بها والتحذير من حضور الاحتفالات بها فتلاقي العمل هنا بيؤدي إلى الاشتغال بما يؤدي للجفاء، وتلاقي العبادات ما فيهاش روح. ليه؟ لأن في جفاء كده وغلطة في الأداء وفي عدم تسامح، وتلاقي المسألة يعني مجرد آلات بتؤدي وظائف. وربنا مش عاوزنا كده، لأن ربنا عاوز الإنسان يهدي إليه طائعا مختارا محبا، وتطلع العبادة من جواه من قلبه. لا يبقى خايف كل الخوف عشان ما يروحش النار، زي ما قبل كده طلعوا لنا مثلا يعني حاجة كده زي الفيلم اللي هو شاب يعذب في قبره، بس تلاقي شباب ياما قوي اشتغلوا لما لقوا صورة واحد طالع وعليه آثار تعذيب، قالوا دي عذاب القبر، وإذا بالناس اللي يروح الفجر واللي يروح مش عارف ايه وبتاع. يومين وآثار الفترة راحت، فإذا بالناس عادوا كأدراجهم وكأنه لم يحدث شيء. ليه؟ لأن ربنا مش عاوز الواحد يجيله، يعني ما تستعملش من التشبيه، يعني مش عاوز يجيله زي المدرس اللي هيضرب الصبح لو ما عملتش الواجب فالضرب بيرجع، فأنا أخلص نفسي وأروح أعمل الواجب وخلاص. لا، ربنا عاوزني أجيله طائعا مختارا محبا مخلصا، مش عاوز مني جفاء. لو أنا جيت طائع مختار محب مخلص هراعي كل مناسبة وكل عهد وكل حد يقرب من ربنا وألزمه. ليه؟ لأن ربنا في القرآن يقول: بسم الله الرحمن الرحيم: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. تقوى القلوب يعني إيه؟ القلب المحب هيقعد يعظم أي حاجة تقربه من ربنا. القلب المتقي هينتهز أي فرصة ولا أي مناسبة تقربه من ربنا. فالمسألة مش محتاجة لهذا الجفاء. للأسف يا أخوانا الجفاء ده ولد شق تاني في نظرة تانية للناس، وهي عدم الاعتناء. ايه عدم الاعتناء؟ ان الناس لما لقت ان واحد بيقول بلاش والتاني بيحرص على الموضوع، والمسألة دخلت نزول كده سجال ولا تراشق ولا مناظرات ولا راحوا واخدين طريق تاني وقال لك احنا مالناش دعوه بالموضوع ده وما نحتفلش ولا نحتفل، من القضيه مش فارقه. فتاكل الامر وما عادوش بيهتموا ولا بيعتنوا بمناسباتهم. ادى ذلك الى ان ينفصل الناس ويبتعدوا عن منهج دينهم بطريقه فاسده. ادت الى ان الناس دلوقتي يبقى عندهم غضاضه في المعاملات وسوء خلق
ويعني لما أصدر ضيق فصل كده، والمسألة من أقل حاجة يحصل شقاق ونزاع ويحصل تباغض ويحصل كذا وكذا من لأجل الأسباب. ليه؟ لأنه المسألة بقى فيه بين الناس كده شقاق غريب وما هوش من المجتمع. فالإسراء والمعراج كانت مناسبة تفتح لنا المجال عشان نتكلم عن هذا الأمر، لأن إحنا مطلوب مننا في هذه اللحظات والظروف الدقيقة إن إحنا نعالج الإسلام الصحيح السمح بكل ما تحمله الكلمة المعاني. نعالج الإسلام اللي بجد الجوهر، مش مجرد الظاهر ولا الهيئة، لأن الهيئة دي ربما أنا أكون هيئتي أقل الهيئات، لكن قلبي من جوايا أعظم قلب عند الله. رب أشعث أكبر ذي ضمرين، لو أقدر على الله لا برضه، وجايز أكون برضه نفسي وهيئتي كويسة أو وأنا كويس. فالهيئة ما هياش مقياس، لا إبداء ولا ابتواء ولا بتقصير ولا بتطويل. القضية قضية الإنسان جواه إيه؟ إن الله لا ينظر، وكان الثاني إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم ولكن ينظر إلى قلوبكم. ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت الجسد كله، ألا وهي القلب. الكلام ده ينطبق على المعنى الطبي، لأن القلب هو العضو الوحيد اللي لا يستغني عنه الجسم وما يحتاجش ثانية. وفي نفس الوقت برضه ينطبق على المعنى الإيماني اللي لو مات القلب ما عادش فيه في الإنسان أي نقص لروح، وبالتالي يبقى عايش في الكون وما هوش عايش في الكون وكأنه مش موجود، لا يرى ولا يسمع. لذلك يعني في ناس بيبقوا أموات وهم أحياء، في ناس بيبقوا أموات بالرغم من أنهم أحياء، وفي ناس بقى قلوبهم عمياء لا تسمع ولا ترى ولا تعقل، زي ما ربنا قال أولئك كالأنعام بل هم أضل. يعني بقى عشان ندخل في موضوعنا، الإسراء والمعراج هذا الحدث معجزة هي ما بعد القرآن الكريم مباشرة، لأنها باختصار جاءت لتؤكد معنى ان القانون البشري لا ينبغي ان نعامل به رب البشر. الإسراء والمعراج جاءت لتكسر حاجز الزمان والمكان. حاجز الزمان والمكان يعني ايه؟ يعني تخيل مثلا انه يعني لو تخيلت الظرف المحيط بصاحب الذكرى اللي هو النبي صلى الله عليه وسلم، كيف انه كان في مكة ويؤذى من أهلها ويشتد عليه إيذاؤهم، وهو يأتي يوم بخير ولا يرسم على ذلك أجرا، مش عاوز حتى ولا فيه شكر. يعني المسألة يعني تجرد كامل، ما هوش عايز منهم أي حاجة، لأنهم بس يعرفوا حقه ويتبعوه. وكان في يعني يا ربنا لدرجة إن ربنا أشفق عليه إنه فلا تذهب نفسك عليهم حسرات، يعني أنت هتضيع نفسك على الناس طول ما أنت بلغت وعملت اللي عليك. ويرجع ثاني ربنا يقول له فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا، لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. يعني ربنا أشفق عليه وقال له هون عليه، أنت بتعمل اللي عليك فما تزعلش. تخيل بقى أنه يعني لو شعر بأن الأرض الناس اللي فيها أكثرهم كفرة ولا يستجيبون للدعوة مع الحق والإنصاف، بيقول انه هذا الذي كان بينهم لم يكذب ولم يخون ولم يغش وكان صادقا امينا، وهم اول من شهدوا بهذا لما يجي يقول لهم عن شيء ينبغي ان هم كانوا يصدقوه، فاذا بهم انقلبوا عليه ونصبوه الاعداء واغروا به السفهاء والاطفال، وبقت المساله فيها تحدي وعناد وعمى قلبه، ويعني المساله بقى في ضيق. فيقوم هو يعني يرى امرا غريبا، عايز ربنا يقول له ان انا هنقلك من هذا الضيق الى سعه، والسعه دي لو انك تنقلت من اقصى الارض الى اقصاها، يعني من مثلا من مكه من المسجد الحرام، وطاف به جبريل الارجاس. المساله في الروايات هنا تبقى مختصره، لكن التفاصيل تقول ان هو صلى الله عليه وسلم وهو في طريقه للمسجد الاقصى
مر بأماكن كثيرة جدا وصلى فيها، ومن ضمن الأماكن اللي مر فيها وصلى فيها جبل الطور اللي هو قطعة من سيناء التي هي قطعة من مصر العزيزة المحروسة. يعني النبي جه صلى الله عليه وسلم في الإسراء والمعراج صلى هنا في مصر وهو بطريقه للمسجد الأقصى، وصلى ورأى مهاجره في المدينة ولف أماكن كثيرة، وكل مكان وطئته قدمات دخله بعد ذلك نوره وهديه صلى الله عليه وسلم. يعني ايه بقى انه شعر بهذه؟ يعني عايز يقول له ان الارض مش بس مكة والطايف، ده الارض واسعة، والناس اللي انت شايفهم ما امنوش فيك لحد دلوقتي دول بكره يجي اضعافهم، وكل مكان انت وطأته سيدخل نور الاسلام فيه وترى ذلك بعينيك. فكانت دي بشارة، وكانت دي يقين يزداد به الصحابة والمؤمنون يقينا فوق يقينهم وإيمانا مع إيمانهم. وبعدين ينقله الله تعالى من هذا الكون، كون الأرض، إلى السماوات العليا التي هي أمر معنوي لا مجرد مبنى مكاني كما يقول البعض. لا، المسألة مش بناية تطوفه، لا، الموضوع بنيان لكنه بنيان لا يعلم كنهه ولا كيفيته ولا طريقة بناؤه إلا الله، ولا يقدر عليه إلا الله. بيقولوا لنا في الأحاديث إنه مسيرة من السماء الأولى جوها بس هتوصل له 500 سنة، وفوق بين كل سماء وسماء فأرضه 500 سنة. يعني المسألة إيه؟ مجرد استبعاد فكرة أن يصل الإنسان إلى هذه السماء أو إلى الأخرى، نتاج إنه عمرك مش هيجب 500 سنة، ده لو قدرت وعندك الإمكانيات والأدوات هتمشي. يعني إيه؟ عاوز يقول لك إنه في هذه الرحلة تم توقف الزمان تماما، لأن الزمان متعلق بيا وبيك كقانون بشري. لكن هنا اللي تولى تنظيم العملية وتولى المعجزة بأكملها مين؟ ربنا سبحانه اللي قال سبحان الذي أسرى، يعني هو اللي تولى الأمر كله من أوله لآخره. بعض الناس اللي بيحاولوا يقربوا المسائل لعقولنا يقول لحضرتك إذا كانت دنيا الناس لما يجي الواحد مثلا مسافر على يعني لما أخذ حمارة أو أشار ضعيف بيقطع مسافة في مدة كبيرة، طيب لو إنه استبدل هذه الأساس بحصان أسرع هتلاقيه قطع المسافة في مدة يعني أقل نسبيا. طب لو انقلب إلى جبل بتاع صحراء بقى من الوقت على رحلات هتلاقيه قطع. طب لو انقلب إلى عربية أسرع وأسرع. طب طيارة، طب صاروخ، هتلاقي مسألة انقلبت. الصاروخ ده ممكن مثلا الحيوان أو الدابة تقطعها في مسافة أيام، الصاروخ في لحظة. ليه؟ قوة الدافع الناتجة عن قوة من دفع بتجعل الزمان ساعتها ملوش وجود، فما بالك بأن الذي يقوم بهذا ويتبعه هو خالق الزمان والمكان. ساعتها لو الزمان توقف ما يبقاش عجب. امال هي اسمها معجزة ليه؟ عشان ما يقدرش عليها حد إلا اللي عمله اللي هو ربنا سبحانه وتعالى. تعالى بقى على إنه نقله إلى ساعة الله اللي ساعتها الإنسان لو شعر بس إن ربنا راضي عنه بيشعر بطمأنينة وبيشعر بقوة وبيشعر يعني نقاء روح يخليه مستعجل كل ما هو فيه ويهون عليه كل تعب ويتحمل كل مشقة وتبقى كل حاجة عنده هينة وحلوة وسهلة وحتى يستعجب الألم، يبقى الألم بالنسبة له عادي. في ناس بتعيش هذا المعنى، والنبي صلى الله عليه وسلم أول من عاشه وجربه ساعة ما يعني أو من ساعة من ما كان في حضرة ربنا سبحانه وتعالى أصبح الأمر بالنسبة له ثبات ويقين وحلاوة وطمأنينة وسعة، وربنا بيقول إن هو واسع عليم، وربنا بيقول إن هو واسع عليم، فلا بد أن يوسع الدائرة خصوصا وحيد النبي صلى الله عليه وسلم رحمة الله عليه
مش ربنا قال له ما ارسلناك الا ايه؟ رحمة للعالمين. وفي ناحية تانية في آية تانية ربنا يقول لنا ورحمتي وسعت كل نهار ابيض. هتلاقي الساعة دي جت منين؟ من رحلة الإسراء والمعراج، أو ناخد من رحلة الإسراء والمعراج منها من فوائدها هذه الساعة. يعني عاوز أقول إيه؟ عاوز أقول لحضرتك لو أنا وأنت شعورنا بأي ضيق دلوقتي أو بأي كرب أو أي ألم وعايزين نتخلص منه أو عاوزينه يهون علينا ويبقى أمر سهل وميسور، بس علينا إن إحنا نقرب من ربنا، علينا إن إحنا نعرف طريقه ونجلس بحضرته ونقف بين يديه، إما مصليين أو نقرأ القرآن أو نذكره أو نصلي على نبيه صلى الله عليه وسلم أو نعمل أي خير من اللي أمرنا به. هتلاقي لو الإنسان عمل كده من جواه بالإخلاص تلاقي الأمر بقى أي حاجة في الكل تحصل هتلاقيه مطمئن وراضي بيه. مش راضي بقى عن عجز عجز يعني قصدي اللي تشيله، لا عجز، بس عجز المسلم الراضي، مش عجز المسلم اللي لو طايب مش هيتأخر، لا الراضي، لأنه عارف إن اللي قضاه ربنا هو ده الخير وما ينفعش يكون غيره، وإني أنا لازم أرضى باللي ربنا أكبه لأني أثق بأن الله تعالى يدبر الأمر وهو مدبر وحكيم. وهو إيه؟ حكيم. مش ربنا بيقول إنه حكيم خبير، فهو حكيم وخبير بيدبر الأمور كلها. ده نفسه أو بعض فوائد الإسراء والمعراج. ومن هنا سننتقل إلى ما فضل الله تعالى به نبيه صلى الله عليه وسلم. النبي عليه الصلاة والسلام يا أخواننا في الإسراء والمعراج دي صلى بالأنبياء جميعا إماما وصعد من السماوات ورآهم ورحبوا به ودعوا له. وإيه كمان؟ ثم فاق كل مقام، مقامات الأنبياء اللي كانت في السماء الأولى بقى الثانية الخامسة السابعة إلى سدرة المنتهى، حتى أي ملك ولا أي حد في الكون كله توقف وازداد هو صلى الله عليه وسلم. ليه؟ لأنه هو أعلى خلق الله قدرا عند الله. طب الكلام ده بتقوله ليه؟ لأنه كلما على قدر نبيك على قدرك أنت. النبي بتاعك لما يبقى كويس وقدره كبير، انت كمان يبقى قدرك كبير على قده ومنه، لأن ربنا في القرآن قال لنا كده، مش قال لنا كنتم، يعني احنا الأمة دي كنتم خير أمة أخرجت للناس، وإحنا ما خدناش الميزة دي إلا لأننا أمة النبي صلى الله عليه وسلم. سيبك من اللي بيقول لك لا ده احنا بنأمر بالمعروف ونهى عن المنكر، هو احنا دلوقتي بنأمر بالمعروف ونهى عن المنكر؟ ما حصلش. امال ايه؟ انما تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر دي يعني عايز يقول لك ينبغي عليكم ان تأمروا بالمعروف وتنهوا عن المنكر، انما انتم خير امه اخرجت للناس لانكم امه النبي صلى الله عليه وسلم. هذه الامه اللي بعض الانبياء زي سيدنا موسى اتمنوا ان هم يكونوا من هذه الامه، من امه النبي صلى الله عليه وسلم. في اثر كده بيقول سيدنا موسى نظر في التوراه فوجد امه ليها كذا وكذا من الفضل، قال يا رب اجعلها امتي. قال له لا يا موسى تلك هي امه احمد او امه محمد. فنظر في التوراة ولقى الأمة حسنة بعشر أمثالها اجعلها يا رب أمتي، لا دي أمة محمد. نظر في التوراة فلقى أمة بتصلي الصلاة 5 صلوات و50 اجعلها أمتي، لا أمة الله كل ده لأمة محمد. فما قال له يا رب ده في الناس دول خدوا عطاء، لا أمتي ولا أنا خدناه، يا رب اجعلني من أمة محمد. سيدنا موسى قال ربنا كده عايز ربنا يجعله من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. مش عشان حاجة إلا عشان عاوز يقول لك ان الامة دي اكرمت اكراما من اجل هذا النبي صلى الله عليه وسلم ما بعده اكرام. لذلك يعني بعض اسيادنا الطيبين كانوا يقول لك ايه، ان كل نبي يبعث الى قومه عطية. يعني ايه عطية؟ يعني ايه عطية؟ يعني ان ربنا اعطاهم هذا النبي لانقاذهم من الضلال ومن النار، إنما هو النبي صلى الله عليه وسلم أرسل إلى هذه الأمة هدية. مش هو قال إنما أنا رحمة إيه؟
مهتاد مرسل هدية ولا يرسل الله هدية إلا لمن يحب. ربنا يبعث هدية إلا لمين؟ اللي بيحبوه. طب بيحبوهم ليه؟ عشان هم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. يبقى وهو في هذا المقام وفي حضرة ربه اللي المفروض الواحد ده يبقى ساعتها مسؤول بنفسه ويطلب لنفسه، وهو صلى الله عليه وسلم لم يطلب إلا لمين؟ للأمة. ما قالش غير يا رب أمتي أمتي، ما قالش غير كده أمتي أمتي. كل طلباته من ربنا في المقام ده هو أمتي، وربنا قال له سوف نرضيك في أمتك ولا نسوك. ونزل عليه بعد كده آية ولسوف يعطيك ربك فترضى، وهو قال لا أرضى وأحد من أمتي في النار صلى الله عليه وسلم. لذلك ربنا قال إيه؟ عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه وسلم. يبقى هو أعلى مقام وازداد مقام كل خلق الله، وإحنا كأمة علونا بعلوه وأخذنا القدر بقدره صلى الله عليه وسلم. حاجة بقى يعني من التطور معاكم بنطول حواليها كده عشان يعني ناخد بعض المعاني السريعة من غير ما نطول. هو في أمر غريب كده لكنه مهم. المسجد الأقصى وعلاقته بيه. النبي عليه الصلاة والسلام لقى الأنبياء كلهم مجتمعين في هذا المسجد وصلى بالإمام. دي معناها إيه؟ معناها إنه هنا كأن الموضوع عبارة عن تسليم مفتاح، عبارة عن تسليم مفتاح، وعبارة عن إنه المكان كان معد لأن يكون هناك احتفال بهذا التسليم. يعني كأنه اللي ماسكين المفتاح من أنبياء بني إسرائيل بيسلموه لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في حضور كل الأنبياء والملائكة، وصلى به إماما ليتمم أنه هو خاتم كل الأنبياء وأفضلهم قاطبة. وتسلم هو مفتاح المسجد الأقصى بصلاته فيه إماما وبشرى بأنه سيكون اسم المسجد الأقصى، لأنه قبل ما النبي يروح له ما كانش اسمه المسجد الأقصى، كان اسمه إيه؟ البيت المقدس، بيت المقدس، يعني اللي هو أسامي كتير. لكن كلمة مسجد أقصى ما كانتش من ضمن أسماء هذا المكان إلا لما وطئته قدم سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. والحقيقة كان في يعني لما بنقول ان المسجد ده تسلمه النبي، كان في كلمة عجبتني لواحد من الدعاة بيقول ان المسجد الأقصى ده زي ما يكون ترمومتر بينه وبين ربنا علاقة، يعني ترمومتر بين العلاقة. أخبارها ايه؟ شوف المسجد الأقصى فين تعرف احنا كجميع يعني كل الأمة جمع الأمة كويسين مع ربنا ولا لا؟ بيقال لحضرتك لما المؤمنين كانوا ايد واحدة وصف واحد خدوا المسجد الأقصى بطريقة ثالثة واحتفالية زي ما سيدنا عمر راح كده وعمل العقدة العمرية المعروفة، وكان يوم عيد في مفتاح المسجد الأقصى وتسلم مفتاح المدينة، والمسألة دي معروفة وكثير المدينة أراها وسمع عنها. تسلمه المسلمون من غير عناء، من غير ما تبقى ولا عناء، وكان يوم عيد بالنسبة للمسلمين. وبعدين ظل الأمر لحد ما الناس تفرقوا، فإذا بالصليبيين يأتوا ليهاجموا الأمة الإسلامية وياخدوا منها المسجد الأقصى. وكان الحرب ظاهر الحرب هو ايه؟ الاستيلاء على المكان المقدس ده، المكان المقدس ده. وطبعا ما حاولوا بقى من الاماكن وبيت لحم وغيرها، لكن كان بيت المقدس وأورشليم هي اللي كانت المعركه. وبعدين لما توحد المسلمون خلوا صلاح الدين الايوبي وبدأ الجهد فيه، وكان نقطة الارتكاز من مصر، وبرضه دي حاجة علامة فارقة، كانت نقطة الارتكاز من مصر. وصلاح الدين كان من الأكراد يعني الأمة الإسلامية، جاء من العراق العربي ليؤكد إنه
لما اكتمل التحالف الذي لا شقاق فيه ما بين العرب والمسلمين، وكانت نقطة تحركهم من مصر خدوا المسجد الأقصى. وبالمناسبة كان تحريره برضه ليلة 27 رجب اللي هي ليلة ذكرى الإسراء والمعراج. دي حاجات فارقة لازم ما نفوتهاش. لما بقى تفرقنا وتشرذمنا لحد وقت قريب من المسجد ده في ايدينا، وإذا باليهود والصهاينة واحتلوه ودلوقتي بيدنسوا. ومش بس كده، ده في بعض المسلمين كانوا زمان بيكبروا الأخطاء الصغيرة جدا ويقوموا دلوقتي بمظاهرات ودنيا تتقلب عشان المسجد الأقصى، لأن السياسة كانت تقتضي هذا. لما تغيرت المصالح وبقى في حاكم ثاني ومحكوم آخر وبقى الهرم مقلوب، والحاكم اللي كان بيتظاهر زمان أيام ما كانش حاكم ودلوقتي هيتظاهر ليه؟ إذا بيهم يشعروا بإهانة المصحف في قلب المسجد الأقصى وإهانة المسلمات اللي بيحفظوا القرآن في قلب المسجد الأقصى، ولم يتحرك لهم ساكن، وكان الأمر بالنسبة لهم أمر عادي. يعني مما يدل على إنه مفيش إخلاص ولا توحد ولا نقطة اتكال من مصر، وإنه في تفرقة ما بين العرب والمسلمين، ومفيش اعتداء في مصر كما ينبغي لا من أهلها اللي بيحكموها ولا من المحيطين بيها من العرب. فإذا بالمسجد الأقصى بيتخذ ومفيش أمل إنه يرجع إلا بما رجع به في المرة الأولى اللي عملها صلاح الدين. ومش شرط يكون بنفس الحال ولا بنفس الأدوات، لكن بنفس العزم والتصميم والإرادة والقوة والوحدة والهدف الواحد. فدي برضه من ضمن الأمور في الإسراء والمعراج. ناهيك بقى عن الصلاة، كتير من المسلمين يا أخواننا سابوا الصلاة، وأنا هنا يعني عاوز أؤكد على إن الصلاة دي هي اللي بجد بتحدد الإنسان مسلم ولا لا. لأنه ايه الفرق بين إن واحد بيقول إن هو مسلم وما بيصليش وواحد تاني ما هوش مسلم؟ هو الاثنين ما بيصلوش ربنا. لو أنا بحب ربنا بجد هتلاقي فرصة إنه دعاني إليه وأروح له وأقف بين إيديه لو أنا بحبه بجد. إنما مشكلة الناس إنها بتدعي إن هم بيحبوا ربنا، لكن تلاقي كتير مننا الصلاة جدا معنى إن الصلاة بتأذن يعني ربنا بيقول لك تعالى وهو غني عنك ومش محتاج لك، ومع ذلك انت كمان محتاج له وعاوز كل حاجة منه وما تقولوش. طب ليه؟ ايه يعني ايه المبرر؟ مش جاي في اهم منه. لو دورت بجد هتلاقيه مفيش. في حد يكسبك اكتر منه؟ لو دورت هتلاقيه مفيش. في حد في ايده منفعتك ومضرتك اللي هو لا مفيش. امال بتسيبه ليه وتروح ليه تاني؟ فالمسألة عايزين بقى في هذه المناسبة بمناسبة الإسراء والمعراج وفرض الصلاة في هذه الليلة، عاوزين نستهلها فرصة ونصمم على أن نلزم الصلاة على وقتها ولا نتركها أبدا أبدا. فاضل بقى المسألة كده الأخيرة يعني اعتبروها من باب التلطيف يعني، ألا وهي إن النبي في الإسراء والمعراج في السماء الأولى رأى نهرين يجريان. بنقولها عشان أثبت النهر النيل اللي بنعيشها دلوقتي. فسأل إيه النهرين دول؟ قالوا سيدنا جبريل قال له إن هما النيل والفرات. النيل والفرات عنصرهما. يعني إيه عنصرهما؟ أصلهم إيه؟ واللي بيجري في الأرض دول المياه في الأرض من هذه المادة من هذا العنصر اللي شافه النبي صلى الله عليه وسلم. يعني النبي شاف في الإسراء والمعراج دول حاجتين اثنين متعلقين بمصر، اللي هي طور سيناء اللي كان فيها أزمة الجنود اللي احنا كنا عارفينها من شوية، ونهر النيل اللي أزمته جد حالية سواء بنعاني منها في مية الري البطيء أو بنعاني منها من سد النهضة اللي بيتبنى في السوري. والحاجتين الاثنين اتشافوا في الإسراء والمعراج. يعني الأمر ما زال متصلا وكأنه الأمر حادث عشان دلوقتي. فيا اخوانا تأملوا ما حولكم واعتبروا بالأحداث، ونحاول أن نستمد دائما العظة والعبرة
والاستفادة القويمة من ديننا ومن دروس ديننا لأن عطايات امتدت. فالإسراء والمعراج فرصة نقرب من ربنا. ويعني أحسننا صنعا لما حزب الكرامة بدأ يهتم بالندوات، ويا ريت نطلع في الشارع في جامع في مكان. عشان ايه؟ عشان نزيل فكرة ان محدش متدين غير الاحزاب المسماه دي، وان محدش بيهتم بالدين والندوات غير الجماعة اللي مش عارف مين. لا، الدين مش حكر على حد، ومحدش يتكلم باسم الدين لوحده. الدين ده يدعى الجميع، والدين ده للكل، والإسلام أكبر وأوسع من أي فرقة أو أي طائفة أو أي جماعة. بل لا يوجد في الإسلام سوى جماعة واحدة اللي هي جماعة المسلمين. مش الجماعة الإسلامية، جماعة المسلمين. ولا أي حد تاني يستحق إنه يكون مسلم إلا إذا كان من ضمن هذه الجماعة، لا يفرقها ولا يشد عنها ولا يشرذمها ولا يقدمها ولا يجعل فيها ولاء وبراء. لأن الولاء والبراء ده عبارة عن إما أن نكون من أولياء الله أو من أعداء الله. أعداء الله هم الكفر، وإحنا مش كفر، لأن إحنا نشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. فإحنا مش من أعداء الله، إحنا من المسلمين، وربنا قال الله ولي الذين آمنوا. فأنا ممكن أكون من أولياء الله أو هكذا أصلا، إنما على الأقل مش من أعداء الله. فعشان كده كلنا مسلمين، ومن حقنا جميعا بل من واجبنا أن نظهر تعلقنا بديننا، وأن نظهر إن إحنا مهتمين. فإيه المانع من إن إحنا نعظم مثل هذه المناسبات ونقيم ندوة باسم الحزب أو ندوة باسم أي حد ثاني وننتشر وتبقى هنا إما مثلا في مسجد ولا في بتاع ده سرادق ولا أي حاجة. يعني قصدي أقول إنه مش القضية يعني إن إحنا نظهر، لا، القضية إني أبين للكل إن الإسلام مش حكر على حد، وإني أنا اللي بيقولوا علينا طيار معرفش ماله وعلماني ولا ليبرالي ولا إيه ولا يساري، كل دول مسلمين، لكن هذه نظريات سياسية. محتاجين نوضح للناس هذه الفكرة حتى لا يلتبس على الناس الأمر ولا يكونوا عرضة للأهواء. لأنه يروحوا يسمعوا في المساجد والجمع والبتاع الليبراليين والعلمانيين والكفرة والناس ما هم كده خالص، والكل مسلم. دي نظريات من يتبناها يتبناها. حرام الضرر فيها الدين بيتصدر ويقول حرام، والمنفعة فيها الدين بياخدها ويقبلها وتبقى حلال ومباح. يعني المسألة نظريات وليست أديان، إنما الدين الحق اللي احنا كلنا بننتمي له هو الإسلام. عاوزين نظهر انتمائنا له، وعاوزين نؤكد تعلقنا به، وإنه مش حجر على طائفة ولا على حد. طولت عليكم أنا معلش، يعني نأسف. كل سنة وانتم طيبين، وربنا يتقبل منا ومنكم ويجعل ده حسنات يا رب في موازينكم وفي موازين كل اللي دعا أخونا أحمد والأستاذ فؤاد والمهندس عوض وكل الناس اللي كان لهم جهد في تنظيم هذا اللقاء. يا ريته يكون نواة وبداية طيبة، ويا ريت يبقى الحضور كل يوم أو كل مناسبة في زيادة، ويا ريت نبقى هنا أو بره وننطلق والناس تشعر بوجودنا، مش عشان الناس تشعر إنما عشان الكل يعلم أن الدين ليس حكرا على أحد. تقبل الله منا ومنكم وكل عام وانتم بخير، وصلي اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. بس في قصيدة شعر هيلقيها اسلام سيد المشاوي. يا سلام. أسرى بك الله ليلا إذ ملائكه والرسل في المسجد الأقصى على القدر، لما اخترت به التفوا بسيدهم كالشهب بالبدر أو كالجند بالعلم. سم ورائك من هموم ذي قسم، ومن يفوز بحبيب الله ثمن. فقلت إمام الأنبياء محمدا وإسراءه نجم تألق بالذرى، ومعراجه شيء يفوق خيالنا ويغزو قلوب المنصرين مظفرا. ومن المسجد الحرام صار للمسجد الأقصى نور طه النبي، هناك يكون النبي إماما لرسل كرام فنعم اللقاء. سبحان من بالنور قد أسرى في رحلة المعراج والإسراء،
أسرى به الرحمن تربية في نزهة صارت له مسرى ومضى ببحر النور منفردا من ذا يساوي المصطفى قدرا من ذا يساوي المصطفى قدرا. مع الحضور وكل سنة وانتم طيبين. ربنا يبارك فيك يا استاذ والله ربنا يبارك فيك. ولا اي حاجة هتلاقي فيها بس للأسف انا دخلت مع الراجل ده وعرفت ان انا مكاني جاي بدل ما جابوش والله العظيم انا قبل ما اجي تيجي 70 مرة لكن